ازول ولا نازول. ايوا يا اختي القجه خارجه كتقول لكم هي عكوزه cute. عمركم شفتوا العكوزه cute؟ هاي قالت لكم البهجة عندهم عكوزه cute. شكون اللي عنده عكوزه cute؟ ما عندكمش. ان شاء الله نكونوا عكوزات cute ديال بصح، ماشي عكوزات استبداديات. خرجوا كيجاوبونا يا اختي وكيقولوا لك باللي هما راه مزيانين وباللي هما راه تقسموا المهام وكل واحد حددوا له الدور ديالو، وكون كانت ام وفاء ما مهنياش من جهة بنتها ما كانتش غادي تخليها، وهي كانت في فرنسا وهزيتها في الولادة الاولى، وهي عايشين بناتها في الخير والخمير وفي جنة النعيم. ايه، وهي كانت عروس قبل. هي فاش كتشدت بالحيس ما كاينش اللي يفوتها يا اختي، ما كاينش اللي يفوتها. ايوا وحتى وفاء خرجه وكتقول لك راه pas de problème يا اختي، وراه الام ديالها مهنية من جهتها وعادي عندها، وداك البكا كامل اللي بكيتي زعما على رقبتك كان من الوجع. ايه ايوا وشادينها بالعطش 100 حلقة وحلقه في نهار ديال ال clinique كتكون في الولادة الطبيعية هو نهار التجهيزات ديال نهار 3 ايام تبارطاجاو من ال clinique، يعني المعيشة في ال clinique كلها البلا بلا بلا، الداخل والخارج، يعني كاع الناس جاو ومشاو. الناس الوحيدين اللي داروا زيارة وحده ومشاو في حالتهم هي عائلتها، هي اختها وماماها ووليداتها، اما الباقي يعني منفس معاها في ال clinique اللي ما فيه لا اكل ولا شرب من غير ديك الصوبه اللي جابتها مانويلا وداك نص كيلو ديال الكبده اللي دخلت واحد المتتبعه قالت لك واش ما شفتيش الكبده؟ اه شفت الكبده، جات ولدات الكبده، راه الكبده تتجاب من يكون فيها الوجع ملي طول فيها دوزات النهار كامل، تجيها الكبده وتجيها الصوبه وتجيها الماكله، تعتق روحها باش تلقى باش تدفع، وفاش تخرج تلقاهم عاوتاني وحدين اخرين. علاه كناكلو ماكله وحده في النفاس؟ كون ما المحسنين الله يكثر خيرهم شبعوها رفيسه، وامها اللي جابت لها ديك الرفيسه العالمية تبارك الله يا اختي على حقها وطريقها، تعمر كريشها كون راها باقا كتوجع بالبرد. ها الا عندك هذاك هو النفس. انا بعدا ما عنديش، انا راه نفست وعاودت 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 الحمد لله، يعني عارفه شكون هو النفس وعارفه شنو كتبغي النفيسة. قالت لك راه فحال امها، راه ما كاينش شي حاجة سميتها فحال امها، عجوزه محترمه والله يعمرها دار وزوينه وكل شيء، ولكن امي بغيتها في نفاسي، بغيتها في دوك الوقيته. راه وقضى ربك الا تعبد الا اياه وبالوالدين احسانا، ماشي بالحماه احسانا ولا وقضى ربك لا تعبد الا اياه وبالحماه احسانا. راه ربي راه عارف راه شنو كيقول، راه صافي هي في ديك اللحظة اشد اللحظات واصعب اللحظات كيكون بنادم محتاج لوالديه، ولكن ممكن يكونوا حتى هما فحال عائلة عيشوش اللي ما كيبغيوش بنتهم، واخا ما كنظنش والله الا ديك السيدة زعما ماين وفاء انسانه راقية وزوينه وغزاله، وهذا ما يفسر الكره ديال القاجه من جهتها، لان كتغير على صاحب المستوى وكتغير على كتغير وكتبغي تكون هي الكل في الكل، كتبغي حب عند هذيك هي اللي تعرف الطيب وهي اللي تعرف تشري وهي اللي تعرف تحط وهي اللي تعرف، يعني ما خصش حتى واحد يفوتها. فمن طبيعة الحال ام وفاء فايتها في كل شيء، في الزين والتاويل والنقا وال style والطياب وفين ما حطيتيها والبياض. الله الله حيت كاب لي كاب نايطو تمازيغ حريت امازيغيه اطلسيه حره غره. فين غادي سميتو فين عندها فين دوز لها. داكشي علاش حتى هي فضلات البعد طالما، والصراحة احسن ليها، زعما اش باغا ديري في ديك الفيديوهات تصور يا ما تصور. ديك العروسة مسكينه منال وتبدل عليها الوجه، بنادم طاب ما ارتاحش ما سميتو ما غسل ما دوش، فيديو يا فيديو، فيديو يا فيديو، فيديو يا فيديو، ما توجعت على خاطرها، ما خرجت وكلت على خاطرها، ما جلست على خاطرها. بنادم يعني الاخر سميتو كتجلس مسكينه عوجه باين عليها يعني دايرة الغراز، بنادم سميتو والضياف شي داخل شي خارج شي ما ترد على خاطرها، كيكون الوجع مورا الولادة ديال الولادة كتجمع الوالدة كتجمع خصوصا فوقيت الرضاعة، ما رضعت على خاطرها، ما لا حول ولا قوة الا بالله. قالوا لك عيش، قالت لك حياة بناء عرايسين نتمناهم لاي وحده الاخت اختي ماشي هما هي فعلا كاين من الناحية المادية كاين، ولكن شنو كاين ديالهم يعني ما مسرتلين بالذهب. يقولوا ما عندهم املاك بسميتهم، يقولوا بحال وصال عندها بارتماتها هذيك بعدا الا باعت وجهها باعت وشرات به البارتمات ديالها بسميتها، زيان عالي ولا ما زيانش راه عندها فين تقود وتجلس في دارها وتسد عليه بابها. فحال سميتو مثلا الاخرى تيتيش عندها الذهب ودايره الدار لامها، حتى الا باعتو شهره باعتو بالغاليه، دايرة الدار لامها كانت تما غير في الكرا ودايره لها الدار على قدها، ودايره الاخر مفرشه دارها ودايره فلوسها ودايره ذهبها، يعني حتى هي الا تلا بها الحال عندها فين تلا، ماشي وحدينات فحال التشويش. ودابا راه بدات كتبروفيطي بعدا في الذهب، يعني اما العريسات ديال القجاش عندهم سكن، عندهم الله، عندنا الله سبحانه وتعالى كاملين. اما الفيلا راه بسميت مواليها، والاغلبيه كيقول بسميت القجه، واخا انا ما كنبغيش ندخل في les détails ديال الحوايج اللي ما كيبانوش، وان الصراحة ما تبارطاجيوش معنا باللي كاينه شي حاجة ديال دوك العريسات، يعني من غير دوك الزراير اللي حط القاج عطاها 200 درهم. ايوا والعروسه مسكينه باين عليها حتى هي داك البكا اللي كتبكي، يعني حاسه بها الصراحة. وديك البنت واخا كيقولوا لها فريفيره ولا لا لا، راه غير هي طبيعية وكوك، باقا ما تعلمت قوالب اليوتيوب مزيان، يعني تتصرف بطبيعتها وبنيتها، ما فريفيره والو، بلاتي عليها حتى هي تفهم، دخلها تعلم من اباطرات اليوتيوب اللعب وغتشوفوا. سميتو وفاء الصراحة كانت جاية واحد المجيه قوية وتراجعات اللور، وهنا قال لك نيت راجلها قال لك راه كانت هي من الناس اللي جمعوا الشمل ديالنا في شحال من مرة، وهذه هي فعلا كتجمع الشمل وكانت باغاكم تجمعوا حيت راك خدام بها، راه الا مشات تخطات كيفاش غتخدم، وخايفة انه يوقع لك ما وقع لخوها. هي غتجمع باش نكونوا واضحين، غتجمع ولكن تجمع بما يرضي الله، ماشي ترد لها الصبر. بارفم حتى هي تكون عندها تخلص من القانه، الاخر الذهب ديالها حتى هي تلبسو، ماشي غادية دائما بدوك العبايات وبدوك النصوصه دائما جراهم وخلاص. لا جلابه مقوده لا الاخر نهار شراو لها الطوموبيل شراو لها ديك الخوسيفينه الخنفساء ديال الطوموبيله ديال جوج بلايص. ايوا فين غدير دابا الولد الثالث؟ فين غدير الولاد الثلاث؟ ما عرفتش ديك الفضيحة فين غتحط غير les couches الا تقداتو. اما خلاص دير لها ال poussette ولا دير لها لعاب الدراري، عشامي في الابليس في الجنة. وقال لك جايبين لها الطوموبيل، جايبين لها الطوموبيل، نتوما الطوموبيله ديال 30 مليون وهي داك الشويق. نشريو لها الطوموبيله مسكده وشريو لها appartement مسكده، واخا غير في السكن الاقتصادي حتى بعدا الا بعتو جهة. ولكن ان شاء الله نتمناو من منال انها تكون يعني تفيق، تكون قافزه وتكون فاهمه الوقت فين غادا وما تخرجش منها خاوية وتجرها، لان سميتو وفاء جرات بزاف ديال الناس للامام، وللاسف يعني جات عليها واحد المرحلة رجعت للور. نتمناو يعني تفيق من بعد هاد الولادات هادي، تجمع شوية راسها، بركة عليك من الاولاد في هاد المرحلة هادي، الله يجعل البركة ويخلف حتى بغيتي تزيدي تا يكبروا مزيان. جمع والله يجعل البركة كاع هادوك كفاوك وجمعي شطايطك ونوضي تفيقي لزمانك وتفيقي لحريرتك قبل ما يمشي اليوتيوب. ايوا وتشوفي القجه على حقها وطريقها، وتشوفي عزاتها بحجرها وحطاتها بحجري، هي هي الحجوره. قالت لك العجوزة cute، الكياته الكياته والمياته. اختي الادسنس وما يدير، الادسنس وما يدير، قالت لك راهم عايشين هما خدامين عليكم واكلين شاربين عليه، واخا هي الاخر صاحب المستوى كيخدم، ولكن راه هما اللي كيصرفوا على ريوسهم، يصرفوا على قناتهم، ويصرفوا على عيالاتهم، ويصرفوا على داكشي اللي كتبارطاجيه وكتباني به. اما باش تقولي وفاء ما بغيتش امي، راه باينين في الدموع ديالك، ما كايناش شي وحده ما بغاش امها، ما كايناش شي وحده ما بغاش اختها معاها، ما كايناش شي وحده ما بغاش، ما كايناش شي وحده ما بغاش عائلتها معاها. ماشي كنقولوا ما تكونش عائلة الزوج، ولكن يكونوا كاملين، يكونوا كاملين، الوليدات يبقاو مع اي واحد. واخا كاينه اختها اصلا تشد الوليدات، تجي الام ديالها تحضر في دوك اللحظات العصيبة ومن بعد ترجع. ما حنا ما قلناش انها تجي هي والبنتها، كاينه بنتها، كاينه باها، كاينه سميتو، يشدوا الولاد. ايوا تسالى ديك الساعة وترجع لدارها وتشد لهم ديك الساعة الوليدات، ماشي مشكل. ايوا ولكن لكم واسع النظر. اييه ايوا جابوا ال cadeau يا لاله، واحد البوكي فيه الفليسات مستفين تما، كلشي 40,000 ريال. 2000 درهم ولا جاك الشيء. ايوا الصراحة بادره طيبه، المهم غير هو تربح دوك الفلوس وخلاص. ايوا اليوم يا اختي محبوبه كتبارطاجي معنا انهم مشاو للعراضه وغاديين ل3 ايام دايرين الرفيسه، وهما باقي كيبارطاجيو معنا l'hôpital. هذا شي كيخربق شي وشي كيكربس شي وشي كيرون شي، وهي غادا وخلاص. ايوا هذا ما كان. وتيتيش بانت يا اختي الكياته والجمال. وعصير الصابون رجعوا عاوتاني داولوه كيف العادة. هي حفوصه قالت لك والله ما نلبسو، ودي ما تخافيش ما غتلبسيش بلا ما تحلفي. ايوا وسميتو ماليه راه كيلبسوه. ايوا وسميتو ملي تشهيتي البروسليات يا اختي شري بروسليات اخرين. وتيتيش وفيقي فيقي وعيقي، ما عرفت علاش حيدوا الصالون. ايوا ولكن ان شاء الله نتمنوا انك ديري شي مشروع اخر، ما تبقيش بلا مشروع، يدخل لك شي حاجة اخرى واخا تكون خفيفة من غير الصالون. لان اليوتيوب ما دايمش والاستثمار زوين والله يسهل على الجميع. وتا هما ولاو كيربيو في المشاش وتيتيش مهليه فيهم. في بادره زوينة ولكن ما عندكمش اتساع، يعني شفتها عند علي ووصال زوينة اكثر لان عندهم اتساع. اما نتوما غادي تعانيو شي كبروا هذوك غادي تعاونيو معاهم وفي الاخر غتسمحوا فيهم كيف العادة، لان كديبلاصاو بزاف والدار كتبقى خاوية، وفي نفس الوقت كاين المشكل ديال الاتساع ما كاينش. ايوا هذا ما كان، ونتمنى ان الفيديو يعجبكم. ما تنساوناش من لايكات واشتراكات ولايكات لايكات لايكات، حطوا اللايكات حشوم عليكم. وفي امان الله وحفظه، ومع السلامة.